السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hi everyone, how are you? It is Saadia Ain. عافية الله تعالى نسأل الله لنا ولكم عافية في الدنيا والآخرة. Now I reciting the Holy Surah, Surah Alfatehah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله